هذه معروفة أن في كل انتخابات على أي مستوى الإشاعات تكون. إذا واحد يكمل طريقه، وهو اللي يحب يتكلم يتكلم. انا درت اللي عليا ونتفائل ان شاء الله بخير. اذا كان راني هنا نعمل، ندير اللي عليا، نزيد نقدم الشيء اللي نقدر للاتحاديه. اذا كان واحد اخر ربي يسهل عليه. شفنا روح رياضية كبيرة بينكم وبين الاستاذ عبد المدور. مع كل، انا ما عنديش خصامه في ميدان كره القدم. انا انسان اللي نتفاهم مع كل الناس، ولان راني قديم في هذا الميدان، وش الاغلبية تاعهم انا شفتهم لحقوا لكرة القدم. اذا العلاقة بيني وبينهم علاقة طيبه، وهذا هو اللي حبيت نزيد يكون في الاتحاديه، انا نجمع كل الفعاليات اللي تاع كره القدم ونكونوا كرجل واحد لكي نبني المستقبل مع بعض.